Bonsoir les amis. سمحولي على التعطيلة. سمحولي على التعطيلة. هلو. سالو. كوكو. بونسوار. هلو. خليلي القليبات يا لالا، خليلي القليبات. Sarah de 1, j'ai dit que j'étais désolée. Ça c'est numéro 1. Numéro 2, راه كنقولها وكنعاود نكررها، c'est pas mon métier. هادشي هذا راه ماشي خدمتي، كنديرو avec un grand plaisir parce que je sens de l'épanouissement. j'aime bien نسمع الناس تيقولوا لي هضره زوينه، دونك تعطلت ما تعطلتش كيبقى عاوتاني سوقي هذاك، فهمتيني؟ parce que c'est mon Instagram, c'est mon profil et c'est moi en question. je réponds à qui je veux. je fais les lives ديالي نديرهم وقت ما قالها لي راسي، parce que quand même باش نطلع نعطيك لينيرجي بوزيتيف خصني نكون انا بوزيتيف، خصني نكون انا مرتاحه، ما نطلعش انا نكذب عليك ولا نلبس ماسك باش ندير لك انت خاطرك. صعيبه عليا شي شويه اثاره، فهمتيني؟ لو جور ان شاء الله وباذن الله تكون عندك اون بلاتفورم وتكوني كتخلصي الناس، ولا تكوني اون باترون وقولي لهم مونك دو ريسبي، ولا قولي لهم اللي بغيتي. لو بيغ هو انني ما نتسوقلكش. انا لا بروميير دي شوز اللي قلتها هو شوي ديزولي بارابور لو روتار، باسكو انا راه جي اون في، فهمتيني؟ عندي واحد الحياه، عندي التليفون وعندي الانستغرام وعندي يوتيوب، هو حياتي، عندي حياتي du côté. J'ai une vie normale, je me réveille comme vous les matins. D'ailleurs, je voudrais parler بهذا الموضوع حتى نتلاقى مع شي بنيتات ما تنفهمهمش علاش يديروا شي بسالات. جو سوي جانتي، شوف نكون مع من بغيت نكون، في لا سيتوياسيون اللي بغيت نكون فيها نقدر نهضر معاك، نقدر نضحك معاك، نقدر تو سكو تو فو. مي سي با بوغ اوتون كتبقاي تشوفيني وتكثري بزاف من الشوفان ومن الهضره مع صحاباتك. سا سيغ ابسولومون اريان، باسكو حتى انا راه قالتها واحد البنت تو طالور، اوني دي بيرسون عاديين، تناكلو تنشربو تنمشيو للطواليت، تنمشيو للقهوه، نقدروا نمشيو للسناك، نقدروا كاع ما ناكلوش، نقدروا نخرجوا شي نهار بقشابه، نقدر نلبس جلابه وما نشطش كاع شعري ونخرج. جو مين اون في نورمال. c'est vrai que حنا اللي حطينا داكشي ديالنا او بوبليك للناس كاملين، مي سي با بور اوتون كون فا شونجي الحياه العاديه ديالنا اللي حنا مفتخرين بها والحمد لله تنعيشوها سنوات هادي. دونك نكونوا شي شويه مؤدبين وما نقلوش الحياه على بعضياتنا، لانه قله الحياه خايبه تو سامبلومون. كنت واحد النقطه مزيان فكرتيني فيها وقلتها لك انا دابا، شغلي هذاك. اش بغيت نقول؟ بونسوار الغزالات ديالي، نخرجوا من هاد السلبيه الخاويه. جيسبر تكونوا لاباس عليكم وبخير عليكم. ديجا جو بروفيت بور فير l'introduction pour la YouTube. Aujourd'hui سولات واحد البنت شنو هو لو سوجي، يوغا با دو سوجي. بغيت صاحبتي نزرب شي شويه على لي زيسويس، باسكو مرات عندي الدعوه بلي زيسويس وما بقيتش تنجاوب بزاف حيت كثروا عليا لي ميساج. بغيت ندير هاد لو لايف بوغ لي زيسويس، نقول شي شويه ديال لي زيسويس، وغدا ان شاء الله ندير ان لايف يكون فيه ان سوجي بلوس لي زيسويس. اون بلوس دو سا جيت اون روتار، لا فيغيتي ما ساليتش بكري، جي يو ان امبريفو، بقيت مرونه معاه شي شويه، ما ساليتش بكري، ما دخلتش للدار البكري، ما طيبتش العشاء بكري، ما درت حتى شي حاجه بكري، وانا هنا معطله. ولاو احد الناس يقولوا لي لا جو لور مونك دو ريسبي. لا واه انا راه هي لا ديفينيسيون ريال نتاع لو ريسبي. كاين لو ريسبي وكاين انا avec toute la modestie du monde. Bref, انا توحشتكم، انا توحشتكم. كنشوف لي ميساج ديالكم، بغيت ندير لانتروداكسيون ليني كنقرا لي سو كو جو ريسوا. بغيف غنخليني انا في القلوبه داكوغ باش ما نزيدوش نتعطلوا اكثر ما حنا معطلين. بونسوار، جيسبر تكونوا لاباس عليكم وبخير عليكم. بونسوار الناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب، مرحبا بكم. نتوما تبارك الله وصلان به عليكم، راه كثرتوا ما شافونا بعينيهم. ميرسي بوكو على لي كومونتير ديالكم، ميرسي بوكو على الهضورات الزوينين اللي كتخليو ليا في لي كومونتير تحت لي فيديوز. فريمون سي الله يحفظكم ليا وخلاص، الله يكبر بكم، الله يرضي عليكم كاملين.
والله يسهل عليكم كاملين. entre parenthèses كنت جي في واحد الحاجه بغيت نشرحها في لو كونسيبت عاد باش ندوز لي اس كنت كنقول بلي هاد لو لايف هذا ما يكونش فيه ان سوجي عاد باش لي اس غناخذوا لي اس ديريكتومون جوستومون باسكو جي ريسو بوكو دو ميساج هاد لي سيمين الاخرين شي شويه ما جاوبناش كنا مشغولين تو سامبلومون كانت عندنا الخدمه وبزاف ديال الحويجات دونك دابا جي ديسيدي داتاكي لي اس اللي كاينين عندي سور انستغرام بالنسبه للناس اللي كيسولوني سور يوتيوب اولا سور تيك توك فين كنقرا لي اس اللي كناخذ كلهم دوك اللي كيجوني سور انستغرام هما اللي كناخذهم لانه سي ديفيسيل دو ريبوندر سور لي اس دانستغرام ديال تيك توك وديال ميسنجر ما غنبقى ندير والو نبقى بلي التليفون اش 24 دونك سي با بوسيبل. اش بغيت نشرح عاود واحد التوضيح بسيط للناس اللي تيقولوا لينا بلي حنا هدرتنا قديمه. الهضره القديمه نشرح لكم تو سامبلومون لو كونسيبت بوغ شحال المره هذه البليون. نورمالمون سي راه من سميه باينه تاتا حياه تو دو با تاتوندر انني غنهضر معاك مثلا بان ديسكور ديال ما كنهضر معاك بهضره ديال الناس القدام ناس كبار فهمتي باسكو نورمالمون تاتا حياه لو كونسيبت راه هو ديك خالتك اللي ما عندكش تو سامبلومون فهمتيني اي سي سا ان فيت دونك الطريقه باش كنهضروا ولا سميتو ça ne veut pas dire que je suis comme ça dans ma vie quotidienne non au contraire en fait ما نهضرش هكا كاع غير دابا هو حكيناش حنايا خدامين على ان كونسيبت اون اي اوبليجي دو بارلي بالطريقه اللي تتحكم علينا ديال الكونسيبت. نرجعوا ريفونو ا نو موطون غنشوفوا لي اس او اس ديالنا غادي نشوفوا اول اس او اس جانا نديروا اكطواليزي باش ما تقولوش لي تندير الفرزيات انا ما تنقدرش ندير بيناتكم الفرزيات واش كاين شي واحد تيدير الفرزيات في ولادو اما نقدرش ندير انا الفرزيات وسط ولادي تخرج فيا لا بالنسبه لي نتوما كلكم بحال وتنبغيكم دو لا ميم مانيير راه قلت لكم 60,000 مره انا اصلا قلبي كبير تيبغي العالم تنقدر نبغي بزاف د الناس او ميم طون. يلا تاكطواليزا شكرا ما عادش مالهادش لا حيحتو لا حيحتو لا حيحتو جالتو دابا لي ميساج مبغوش يتحلوا ليا حيت كايناش بزاف د الناس كيصيفطوا لي ميساج و ميم طون سي غراف سي با غراف ناخذو حنا هذا ونخليو الاخرين كيتاكطواليزاو لا سي با بوسيبل ما يمكنش عافاكم راه بوغا الانستغرام والله الا راه بوغا بركه صبروا شويه صبروا وقفوا اب عافاكم نوقفوا اب عافاكم الله يعطيكم الستر تلقى ميساج يا كنتمنى انهم يزقاو ما بغاوش يزقاو باش يتحل ليا صاحبي حتى شي حاجه ما فهمتش علاش هاد الشيء هذا بلاتي on va faire un truc ما عرفتش مالو بقى لي انستغرام يا ربي ولا الا بقى لي انستغرام خليك ليلي عواطف الغزاله الفنه ولا وزقاو ما نقراو حتى شي حاجه هكا راه فين ما كنبغي نجبد شي حاجه كتمشي اكسبتي لا ما بغيتش نبقاو نلعبوا هاد اللعب يلا بقاو تتصيفطوا منا بقاو تفرجوا فيا بقاو تتفرجوا فيا انا مضاربه مع لي ميساج ولا نمشي فيسبوك صافي انا نتوما ديال الانستغرام طلعتوا لي انا غنمشي فيسبوك يا ربي خصني نزرب عليها ندير شي وحده اكسبتي بالزربه باش انا نبقى واقفه في هذيك موقف مضحك جدا ما بغاش جو سي با كيسكي سباس je suis désolée mais je sais pas qu'est-ce qui se passe ما عرفتش شنو طاري ما فهمتش علاش هادشي كيدير فحال هكا كنا بخير او لا
سي با بوسيبل. طلعت عليا الشباب باش هادشي. يلا بلاتي انا اجي نحط صبعي حدا ديك بالزربه ماما، خاص غير يعطوني، ما عطاونيش. لا انا ما نخرج شي حاجه من راسي، بغيت نحيد هادو، ما بغاوش يفهموني، ما بغاوش يفهموني، خليوني انا. ها انا وحده قبضتها، جو كخوا كو قبضتها برينسيبال فين حطيتها. لا ولا مي بوغ لا برينسيبال اللي تاهي درتو ليا لا هكا راه ما يمكنش. ما بغيتوش تزقاو فراسكم، راه سي با بوسيبل، راه جو نو بو با. ما بغاوش يتحلوا لي ميساج باسكو كيجيو بزاف ديال لي ميساج او ميم طون. غنشرح لكم سكي سباس، سي كو توا تو اي سور لا كونفرساسيون بوغ باش تاخذ واحد لي سويس. اش كيطرا؟ تيطلعوا لي ميساج، تيحيدوا لك هذاك لي ميساج اللي تحت ايديك، كيرجعوا يتاكtualiزاو. كنختار واحد من هذوك لي سويس باش ندخل له، كيرجعوا عاوتاني يتاكtualiزاو. تا السبت عباد الله ناري والله، تا السبت. انا اون فا فيغ ميو. خلو انستغرام تيفوتوه شي شويه. ما يمكنش، راه بوغا والله الا بوغا لي انستغرام قسما بالله. غنمشي نشوف هذوك ديال الجيميل. يلا اتبعوني الجيميل تا هو بلوكيوه. يلا ما شكون اللي كيسير راه دابا. والمشكله سي كو بوكو دو ميساج او ميم طون. تا نتوما راه عزاز عليا بزاف، نتوما راه تنحبكم تا انا في قلبي لداخل. تحشمونيش. غنشوفوا الجيميل دابا. اللي بغات دير كوبي كولي وتصيفط لينا باغ ميل، راه كاين لادريس ميل ديالي سور مون بروفيل. مي توا او مود اورلين. كيفاش ندير او مود اورلين؟ انا راه ما عنديش بزاف مع هادشي ديال الثقافه ودي. لا وليني انا راه ديجا انا مود اورلين. كيفاش اختي حشومه عليا قسما بالله، اقسم بالله سور لا في دو مي زونفون كو جي با يو انكور. إتا ما كطلع لياش سميتو هذاك الشيء. انت انا واقفه وراه حتى انا كنتسناوكم، حتى انا راه واقفه، راه انا حداك، انا دايره الله واش بغيتوني ندير. صافي بليزير مي او ميم طون سا مينيرف، سا مسول. الله غنشوفو حنايا. الله يخلي لك ماماك لما تردي عليا. معك سميه، تنشوف فيديوهات ديالك وكنتمنى تعطيني من وقتك. بلاتي بعدا حيت هادشي كله خصني نطيرو قبال من هادشي، لانه هادشي كله حكاناش سميتو جا مخربق. دونك بونسوار ولا بونجور ولا مساء الخير مساء النور للناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب. هذا واحد اللايف نتاع لي زيسويس من دابا شويه وحنايا مضارب، من دابا قبيله وحنايا مضاربين مع لي زيسويس نحلوهم سور انستغرام. مالوغوزمون بوغا لينا انستغرام. دابا دخلنا تنقراو لي زيسويس سور لي جاوني باغ ميل. عندها زياد ومحمد علي، الله يحفظهم ليا. عندي زياد ومحمد علي وادم ومامون، وليداتي هادوك. معك سميه، تنشوف فيديوهاتك. انت اللي قلتي لي سميتك، وتنتمنى تعطيني من وقتك ونطرح المشكل ديالي. رسلت لك لكن مع الاسف دابا تواصلي معايا فان وما قلتي لي والو. الغزاله ديالي سميه فينالمون تو ما غيان دي صيفط لي اس ما فيه والو. نشوفوها هو واحد. يلا وصلنا دابا. الله يا ربي الله. واحد السيد كنعرفو دو فو، كان كيجي بارفوا الليسي اللي كنت فيه هادي شي 10 سنين. المهم كان بيناتنا ديك سافا. انا قريت برا تقطع لو كونتاكت. ملي ساليت وجيت شافني وشفتو باغ كوينسيدونس شي جوج المرات جهت دارهم اللي جو سافي با كو كان ساكن تما. واحد النهار شافني فين جانفي في غيستو مع صحاباتي، هو كان مع جوج ديال صحابو، جا سلم عليا وقال لي بدل نمرتو وما بقاش عندنا كونتاكت. بغيت نعطيه نمرتي، قلت له اوكي ليسموا النمره ديالك ابخي انا غنهضر معاك. بغيت تنخمم. مهم
صافا هدرنا وخرجنا من المره الاولى. داكشي بحال اللي كتوصينا تاتا حياه، حيت انا تقريبا من داك النوع البنات اللي في شكل مع الدراري. مشينا القهوه كالم، عجبني الحال، صيفط ميساج، خممت كو انا باقي تابعاني دي ريسبونسابيلتي في ما كارير برو، ما بغيتش نزرب. زدنا خرجنا مره مع صاحبو و سا فيونسي، اون فوا مع جروب دامي بنات. تما البيريود هو متبع معايا شنو واقع، شنو قالوا لي ميدسان اللي كيسقسي دابا. والساعه ملي رجعت ولينا كنخرجوا لدي كافي زوينين محترمين مره وكنمشيو مهم مزيانين انصامبل. حيت حط اون فوتو انستغرام، خدمتو جات اون في كطلبو، كتبات له مبروك حبيبه ديالي. تلاقينا هدرت معاه، قلت له طونك واخده راحتها. اذا شنو قال لي؟ لا كنا دي زامي قراب مي ما بقاتش بيناتنا ديك الدساره وداكشي. دوبي اكس طون تقدري تسوليها عادي الا غترتاحي. قلت له نو، انا كنعرفك انت، جيت سقسيتك انت. انا بقيت راده البال وما تيقتش كاع من ديبي نوفمبر. مهم افونتيير بالليل مسيو اجوتا ما فوازين اللي هي بحال اختي اللي كبيره عليا وكندوز وقت معاهم في الدار، اكسبتات. صيفطات ميساج في الصباح وهي تقولها لي، وراتني لي ميساج، هضر معاها نورمال، بونجور سافا خدامين لاجيتو. هي كبيره عليه ب2 الحاجه اللي شويه في شكل قال لي شفتي فوتو زوينين كيعجبك تسافري. سولا واش انا ديك الساعه في خدمه غير زعما نورمال هادشي ايير. وانا il me parle chaque jour, il me raconte شحال من حاجه، كيقول لي شنو غيدير شنو كيبان. لي بنات جاكسبت با دو لي مع رافي نصحيني الله يرضي عليك. لي بنات مي اسكو فوزيت سيريوز؟ بعدا اولا انا ما عطيتكمش ما وريتكمش شي حاجه زعما شي طريقه اللي خص تكون عليها العلاقه، اولا شي قالب ديال الحلوه كتخوي فيه العلاقه وكتخرج لك كيكه فيها تطحيات الفوق. لا جامي دو لا في. انا قلت لكم هاد القضيه هادي، انا قلت لكم ان كل جوج الاشخاص كيتلاقاو كيخص يكون الاحترام والتقدير بيناتهم. راه ماشي الا داني تعشيت في ريستورون ما احترمنيش وداني شربت قهوه راه احترمني. الاحترام لا بلاتي، الخطوط الحمراء او الحوايج اللي ما خصكش ديرهم مع شي حد كيختلفوا من شخص الى اخر. انا الحوايج اللي غيعصبوني با فورسيمون غيعصبوك نتيا. الحوايج اللي انا جو بوغي اكسبتي تو ني با اوبليجي داكسبتي لا ميم شوز كو موا. دونك اوني بيان داكور. في العلاقه كاين انتي علاش كتقلبي، وكاين كيفاش كيتعامل معاك الشخص، وما كايناش طريقه مثلى وما كايناش شخصيه مثلى نقدروا نكونوا معاها اولا نتزوجوا بها. من جهه اخرى قلت لكم 200,600 بليار مره ما تبقوش تحطوا راسكم في مواقف ما عندكمش علاش تحطوا فيها راسكم. لا اختي علاش نيكست؟ كيفاش نيكست Je sors avec toi, on n'est pas mariés. Ou les gars, on est mariés. Est-ce que ça change que j'ai une vie? واش هادشي كيبدل بلي انا عندي حياه؟ واش انت نهار تلاقيتيني مشيت انا وياك شربنا قهوه وكانوا معايا دي بوط ولاد وبنات، وانت عرفتي بالنهار الاول انني عندي اصدقاء بنات. je ne suis pas obligée de couper les ponts مع صحابي كاملين pour toi. Il y a des fois, il y a de l'amitié ما بين راجل ومرأة. j'ai des amis رجاله ما بيناتنا حتى شي حاجه، ce sont mes amis, on est des potes, on est comme c'est mes frères. moi je dis toujours la famille c'est les amis c'est la famille qu'on choisit. الاصدقاء هما العائله اللي حنا كنختاروها بيدينا. اي با ايكوتي جو فوا با علاش انا غيبقى فيا اصلا الحل اللي قالت لا كتبت له وحده كومونتير مبروك حبيبه، قالت له مبروك حبيبه، نصيفط له انا ميساج نقول له سي فري كو سي كول راه جو كومبرون نتوما زعما لي زامي بيناتهم، ولكن غير انا هاد القضيه سا ما بيكي دو مومون كوني انصامبل والناس عارفين كوني انصامبل. جو بريفير كن هاد حبيبه تخليها لك بينك وبينها باسكو جو سي كي ريان انتر فو، وانا ما غنحطش راسي في راس وحده باش نتقارن بها. راه ما بقاتش غير نقول لي حقا لا ما هضرتش معاها جيت هضرت معاك انت. واخا شي هضرت معاك انت بالنسبه لي لك انا هذيك السيده كشخص زعزعتني من بلاصتي، وبوتيتر عندها شي حوايج حسن مني اللي تقدر تعيش بهم انت معاها وتكون معاهم، وممكن نكون انا احسن منها ب 1680 درجه، وغير درت لراسي انا هذا العائق في حياتي فابور.
ما تبقاوش شوف الناس كيكونوا مع الا ما كانوش معنا الناس اللي كنبغيوهم في حياتنا باختيار ما عندنا ما نديرو بهم، ما كنرغموش على الناس يكونوا معنا في حياتنا. اللي بغى يكون معنا خصو يكون معنا بوغ سكوني، بوغ حنا الاشخاص اللي هما حنا كيفاش دايرين، كيفاش كنبغيو، شنو هما الحوايج اللي زوينين في شخصيتنا. بزاف ديال الحويجات. الا كنتي غتكون معايا ونبقى انا حاضيه كاش درتي نقلب التليفون ناريك ما كذب عليا ما قالش فينا هو علاش حنا اوني انصامبل علاش الغيره راه سي اون مالادي كيدخلوها العيالات لراسهم بيديهم، لا العيالات ولا الرجاله. الا كنت انا شخص عارف راسي كندير الامور ديالي معاك كلهم بما يرضي الله، غدا اموري مزيانين، كنتعامل معاك مزيان، انسانه عارفه ماليه ومعاليه، علاش غادي انا اصلا غنغار عليك من وحده اخرى؟ انت الا فكرتي تمشي عند وحده اخرى صافي دير كنت تو ميريت با سو كو تو او مان اللي هو انا. دونك اول حاجه غندير قبل ما انت تمشي عند اخرى عند وحده اخرى وتصيفطني غنصيفطك عندها، لانه انا جو سي كو فون دو موا جي تو في بور كو سا مارش. يعني جيتي لا فام، جو سوي اون فام، جو سوي فيمينين، من حقي نطلب الحقوق ديالي ديال العيالات جات عليا. اما باش انا علاش هضرتي مع هادي علاش درتي هادي جا في انستغرام وصاحبي وصحاباتي راه حنا عايشين في الوقت ديال الانستغرام، ولينا كنبغيو نشريو صباط تندخلوا نشريوهم من الانستغرام، ولينا تنبغيو سميتو نشوفوا لي ستار ولا شي حاجه تندخلوا سوغ انستغرام. ماشي زعما انستغرام راه شي حاجه زعما شي حاجه خايبه ولا شي حاجه، حتى حنا تندخلوا اون لايك لي فوتو، حتى حنا البنات عندنا ممثلين مغنيين دي زاميانو عزاز علينا اون لايك لوغ فوتو. الانسان هو اللي يكون مع الله يكون معاه، يكون مع الله يكون معاه. والغيره الخاويه ما عندكم ما ديروا بها ودخلوا في راسكم. انا تنقولها لكم اللي ما كانش معاك باختياره وبكامل الرغبه ديالو راه ما عندك ما ديري بيه في حياتك، باسكو تو سخا جامي كومبلي. غتكونوا مع بعضياتكم مي تو فا جامي اتر كومبلي. عشان هي تو فا جامي اتر كومبلي؟ ما عمرك ما غتحسي بالسعاده المطلقه، ديما غيكونوا عندك المشاكل، ديما تو فا تو ريميت ان كيستيون، ديما غتبقاي تشوفي ناس بنات وحدين اخرين زوينات عليك، ديما غتبقاي عندك هاد المشاكل هادو في حياتك. لانه هاد المشكل هذا ديال انك كتشوفي تقدري تشوفي وحده وتجيك منها الغيره وديري عليها ان سكوندال، راه ماشي هو اللي فيه المشكل وماشي هذيك البنت اللي فيها المشكل. المشكل راه كاين فيك، لانه هذيك البنت اللي حيدنا وهزينا داك الولد حطيناه في اون سيتوياسيون كانت غطرى لك نفس الحاجه، وحتى لا حيدنا لك هذاك الولد وعطيناك ولد اخر وليتي كتبغيه شي شويه غتحسي بنفس الاحساس. لانه الغيره سي ان كتديكلونشي لينا ان بروبليم ديغو. الغيره راه سي ليغو كي بارل. فاش كنبدا كنقول لك تو ما بارتيان انت ديالي ما ديرش ما تفعلش، دونك لو بروبليم كو جو في افوار باغ لا سويت راه سي ميم با افيك توا، سي ميم با افيك لا نانا اللي شتك معاها ولا جاب لي الله بلي شتك معاها. جو في افوار ان غراف بروبليم مع راسي مع مون ايغو. وشو افكار من وحلت هذيك الساعه اما جو في مونكي دو كونفيونس ان موا، غنبدا يبان لي راسي انا ناقصه على الناس، غنبدا تنسد على راسي، نقدر يجيني شي اكتئاب، نقدر نسد حياتي ما نزيدش فيها القدام وقس على ذلك. دونك علاش اختي انا نجيب هذا القرع نمشطلو راسو؟ انا جو سوي افيك توا، جو سوي اون بون بيرسون، تنتهلا في راسي، تنقرا مزيان على راسي، ماشي تنقرا في المدرسه، تنقرا يعني تنتقف راسي، عارفه الحياه علاش دايره، خدامه على راسي خدامه زعما على راسي، دايره داكشي اللي بغيت ندير في حياتي. جو سوي اون بون بيرسون، ما تنضر حتى شي واحد بشي حاجه خايبه. القرارات ديالي كناخذهم عن اقتناع وانا مبازي على لي كونفيكسيون ديالي وعلى بداك الطريقه باش تربيتو بزاف ديال الحوايج. اخويا راه خصك تبوس يدك من اللور ومن القدام. لا لقيتيني ومشيتي عند شي وحده اخرى راه انت اللي مكلخ. انا راه جو سوي ان تريزور، جو دوا مو بريزيرفي بور لا بيرسون كي مي ميريت. ما نشدش انا دموعي وقلبي نطرطقهم على منواله. قالت لك لا فوازين ديالها اجوتاها في انستغرام، اجوتاها في انستغرام. با ايكوتي بوكو اون شيرش، علاش حنايا نقلبوا على علاش تنخمني تيكون عندنا الشخص اللي خصو يجاوبنا على السؤال كنجيبوا عليه الدوره. راه سي لا اون سي كري دي بروبليم. علاش لا كومونيكاسيون الي تري امبورطونت في لا في دي كوبل؟ باسكو اون جينيرال لي كوبل هذيك لي ديسكوسيون او ليو دو سو كونفي واحد الاخر، يجي واحد يعاود الاخر شنو عندوش كيدير، كيمشي يجيب الدوره ويمشي يعاود لواحد اخر ثالث،
وهذاك يمشي يعاود لواحد اخر ثالث، وهذاك الثالث اللي من هاد ومن هاد ما عايشينش القصه، ما عارفينهاش علاش دايره. تيبداو سي لا اون غون في لاطيت ديال عباد الله، تنبداو نعمروا فيهم وتدخلي تقدر تطلق، تقدر يضربها بمقله، يقدر داكشي كيولي المصائب العظمى، حيت ما تيبقاوش جوج دريوس تيوليو 4 ولا 5 ولا 6 لو مينيموم. دونك بالنسبه للجاره اجوطاها في انستغرام دوا معاها ايكوت، انا نخليها تجيبها قهيوه ولا يجيبها وقيت نتلاقاو، ما نضيعش عليها حتى شي ميساج، لانه ماشي شي حاجه اللي خصها تهزني. البنت غادي ندير لها في بالها بلي سي نورمال، لانه اصلا واخا انتي صاحبتي راه نورمالمون سا دوا تيتر نورمال. علاش انتي جاتك في شي شكل بعدا؟ علاش تو سونتي اصلا كيلي دون لا دراغ؟ peut-être que هو اجوطاك غير باغ كيوريوزيتي، بغا يشوف تصاورك، ولا il veut faire connaissance معاك باش تخرجوا جميع، ولا فراسو العجينه اون سي با. دونك ابخي انا سكو جو فري فهاد لا سيتواسيون، نكونوا خارجين ونقولها له، نقول له واش جو فو جوست تو بوزي اون كيسيون، لا سمحتي لي سيادتكم، يا الكبيده ديالي يا العمر ديالي، comment ça se fait que tu as ajouté ma voisine؟ زعما نقدر نعرف شنو هي المناسبه، غير كيوريوزيتي، حب استطلاع. مني غيجاوبني راه انا ودماغي عطاني جواب مقنع وبان لي كي لي سانسير في الهضره اللي تيقول طون ميو، ما باليش كي لي سيريو غادي نشوف غيرو، لانه ما تقولوش ليا علاقه 6 سنين 7 سنين 8 سنين 12 عام. اصاحبتي انت راه عندك علاقه مع راسك 26 عام ولا 29 عام ولا 30 عام. واش اصاحبتي انت غادي تنساي راسك وما تنسايش الشخص قدامك؟ واش اصاحبتي انت غدري راسك وما تضريش الشخص قدامك؟ والله اصاحبتي يضحكوا عليك الناس، لانه انا نفضل راسي 1000 فوا على واحد اخر. واخا نكون تلاقيتك 20 عام اخويا، عشت مع راسي 40، راسي il passe avant، والله يعاونك. شحال فيك؟ شهر ونص، شهرين، 3 شهور، 4 شهور ديال البكا هانيه. Mais moi je suis une fille intelligente, je ne vais pas m'enfermer, moi je vais être ouverte, je vais sortir avec mes amis. الله يجعلني ما عنديش كاع لي مويا نمشي على القيصريه ندخل نجلس مع جارتي، ما عنديش شوف الحاجه اللي تعزيها، اللي تعزك عزيها، الحاجه اللي تخليك خليها تو سامبلومون. راه تنقول لكم الا ما اختاريتيش راسك ما يختارولك شي واحد اخر. والناس اللي زوينين وخصهم يبقاو في حياتنا هما الناس اللي كنختاروا راسنا، وملي كنختاروا راسنا كنكونوا اختاريناهم معانا باغ ديفو. علاش؟ لانه حنا هما داكشي اللي كيديروا كيعجبنا وكنبغيوهم كيف ما هما دايرين، وتا هما كيبغيونا كيف ما حنايا دايرين. يعني ريسبكت كاع لي ديسيجن اللي كناخذوا في حياتنا، وكيبغيونا وكيحترمونا وكيقدرونا وكيخافوا علينا يبقى فينا الحال. هادو هما الناس اللي نضرب لهم انا الحساب، واحد اخر ما ضربليش انا الحساب. علاش نضرب له انايا الحساب؟ دونك حبيبه ديالي ما تبقايش. اول حاجه غنقول لك باش ما نهضرش انا على هذا الولد، لانه بالنسبه ليا سي اون اكسبيريونس انايا، والتجارب كنشوفوا منهم شنو هما الحوايج اللي غنستافدوا منهم ونطوروا بهم راسنا. اول حاجه سي ان بروبليم انك تمرضي حيتاش وحده دارت له هذاك الشيء وديري هذيك لا رياكسيون. شوف راه ماشي تنقول لك تصنعي وبيني لي كو تو ني با اكيز، لا صاحبتي راه تو ني با اكيز، راه سي ان كومبورتمون كو تو دوا افوار pour toi-même. C'est pas pour le mec en question. C'est vrai, il y a une certitude qui dit que الرجاله كلهم تتعجبهم الحاجه اللي ما في يديهمش، اللي ما شادينهاش في يديهم. ولا فام الا فهمت الدور ديالها في الحياه ديما ما عمرها ما غتكون اكيز، لانه الدور ديال المراه اللي كتعمر تيعطيها الاستقلاليه وتيعطيها حب الذات وتيعطيها النقاش وتيعطيها بزاف ديال الحويجات الزوينين اللي كيساعدوها باش تصايب هذيك المعادله تو سامبلومون. دونك انا اوجوردي الا غرت على شي حاجه، راه قبل ما نمشي نهضر مع الراجل اللي انا معاه جو دوا انا بعدا مو ريميت اون كيسيون، حيت ان بروبليم مع راسي. كومون سا سفي كو وحده خلاتني نتهز انا ونتزعزع لدرجه واحد اللي انا معاه اللي خلا كومونتير بحال هذاك نشوفو، نحل المشكل مع راسي بعدا، نحاول نفهم انا شنو طرا عاد باش انا نمشي نهضر معاه. ماشي ما غنهضرش انا، ما سميتيش شوف وسكت، ولكن فاش غنهضر معاه اوليو ما نقول ليه لا راه انايا كنعرفك انت ولا كنعرفها هي، انا ما كنعرف حتى شي واحد. انا جو نو سوي با جالوز، لانه الحاجه الوحيده اللي غادي تبقى فيا في هادشي كامل، حيت او ميم طون حنا في 2020 الرجاله عندهم صحاباتهم بنات، عندهم دو ميور كوبين بنات، وما عمر ما طرات بيناتهم شي حاجه زعما جون خارج على اطار الصداقه. وانا قلت لكم جي دي زامي ميك لي سي مي زامي سي مي فخير ليس طومبي، بحال ولداتو لي ماما، ما كاينش اوترو شوز. دونك
انا عوض نحط راسي في مقارنه ما عندي ما نزعتر بها جو في ميكسبليكي مي افيك كلاس او ميم طون كون الدماغ ديالي داخل لي بلي انا راه جو نو سوي با جالوز، انا جو فو جوست انستوري لو ريسبي، لانه الحاجه الوحيده اللي تقدر ديرونجيني في هادشي هو ان بيتي مونك دو ريسبي بارابور لديك الكبيده ديالي اون بوبليك. نقول له فلان انت المره الجايه الله يعطيك الستر راه سيكول، راه انا جي دي زامي ولاد، انا راه ماشي زعما راه كنا زياد 2020 دونك خليك معنا وهاتيو بالادب ونوصل له المعلومه اللي بغيت نوصل له. ومن بعدها كاع الا شفتو لانه سيغتينمون كون ما درتيش اون رياكسيون باغي، حيت ملي كنهضروا بهاد الطريقه كنزيد نونغاجي، كنزيد ندخل لك لونغاجمون لدماغك، يعني باغ لا سويت كنعطي راسي بزاف ديال الاستحقاقيات عليك. حاولوا غير تفهموني، حاولوا تذوقوني. دونك ملي انا غادي نشوف كاع هادشي ديال اجوتا ما فوازين، بعدا ما فوازين واخا تكون انا صاحبتي انا تنقولها لكم طاتي طلعوا لينا في راسنا، هضري لنا على كيفاش تزيد، الا حليتي ودنيك راني تنهضر لك انا على كيفاش تزيدي براسك للقدام. راه قلت لك ما خصكش تغيري حيت هو راجل كاين قدامك، رديتي البال ولا ما رديتيش البال؟ قلت لك ما خصكش تغيري على ود راسك باش ما تنقش ليك الثقه في راسك، حيت لو جوغ اللي غادي تغيري على ود الشخص اللي هو قدامك اشنو غتطرالك؟ غتولي تقولي ياك ما انا خايبه عليها، ياك ما انا ما كنعرفش نهضر هكا، ياك ما هي عندها هادي وانا ما عنديش، ياك ما كذا، ياك ما وبلاش انا ما نخرجش، انا ديما هما تيخرجوا وانا ما كنديرش، يا وهادي هنا فين كنبدا كنقص من راسي وكنبدا تنهبط من راسي. دونك حاولي غير تحلي معايا ودنيك وتفهميني. الغيره الفارغه الخاويه اللي ما فيها لا نفع لا ربح ما عندكم ما ديروا بها، ما عندكم ما ديروا بها. الله يرضي عليكم. ندوزو لي سويس المقبل. جيسبر تكوني فهمتيني. فينيتو الهضره مع تا كوبين بارابور لهذا الموضوع، لانه حتى هي خصها تفهم بلي سي نورمال اون فيت. الا اجوتاك وشاف تصورك ولا كاع الا في كونيسونس، فينا هو الاشكال؟ تو مون امي الي اون ترين دو فير كونيسونس، انا جو في اكليرسير لو سوجي مع الشخص اللي هو مهم، اللي هو نورمالمون خصو نحل معاه الموضوع. Je voudrais juste te demander علاش tu l'as ajouté؟ علاش زعما par curiosité؟ شنو هو البلان؟ حيت ما فهمتش. داكور سي تري بيان. ملي غنفهم انا ناخذ لا ريبونس ديالي بان لي السيد سي دون لو كادر اميكال، ما كاينه حتى شي موفيز انتونسيون ريان دو تو، سي كول طون ميو. انا مع السيد الله يسهل الامور. بان لي السيد اللي قدامه ديالو اللي غدا على رجليه عدو فيها النص، صيفطو في حالته او سويفون ونكمل الحياه ديالي عاديه. داكوغ. كاين مشكل واحد هو انه نتيا هو التا مانكي دو ريسبي سي فري في هاد القضيه الثانيه ديال انه اجوتا تا فوازين سا سي فري باسكو سا نا اوكان سونس. لو مينيموم سي تلو دير باش انت حتى ملي تجي تقولها لك البنت تكون في راسك، حيت كوميم تو لا ترويزيام بيرسون اللي غادي تعرفيها اللي غتعرفي هاد القضيه. غير هو انت اللي بديتي، انت اللي بينتي راسك اي بو تو بيكي بلعيبات باسلين بحال هكا نيمبورط كوا. ما جي با كومبري والله. بعض المرات الناس يديروا شي حوايج ما عندهم حتى شي معنى. انا تنقولها البنات الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم الستر. شوف انا ما تنقولش الدراري الصغار ما فيهمش فايده ولا زعما ماشي ديال تكون معاهم ولا خليهم يكبروا، لا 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 لوين دو سا. غير لو جوغ اللي غنكتب اني سويس وغنكون انا مريضه، عرفتي حتى اللي كاتبه هاد لي سويس راه كوميم راه تحاربات مع واحد 56,000 وحده. لو مينيموم تحاربات معاهم باش تصيفط ليا تصيفط اس او اس، وباش تصيفط اس او اس على واحد بحال هذا ولا مشكل بحال هذا حشومه. يعني دابا انت راسك شوفي المشكل اللي معمروا لك، ماشي هادشي اللي مهم البنات في الحياه. نورمالمون راسك خصو يكون عامر بحوايج اخرين، هو بالاهداف ديالك اللي بغيتي ديري العام الجاي، هو بالخدمه اللي بغيتي تبدلي، ولا الدبلوم اللي بغيتي تشدي، ولا البلاد اللي بغيتي تسافري ليها، ولا لو كور اللي بغيتي تضعفي ولا بغيتي تغلاضي. شي حاجه تكون عندها بك علاقه. انت دابا دايره مشكل في حياتك على ود جوج الناس اللي هو ماشي راجلك والاخرى اون فوازين. ما بيزار بيزار هادشي راه عندكم راه بيزار. حيحتو والله الا حيحتو بلي زي سويس. لا نشوفوا لي سويس الاخير. لي تاكتيك غنديرهم في لي ميتينغ. كوميم حبيبات ديالي راه الناس تيشدوا الهضره وتيفهموا. شوفي دابا انا كنهضر وتنفسر وتنوضح ومن بعد تلقى عباد الله مقوليني اللي ما قلتوش، وخلاص عليا نجلس تنعطي في لي تاكتيك، وخلاص عليا نعطي في لي تاكتيك. بتخرجي عليا نتيا. يا ربي. سلامة التحيات. كنتمنى مع قلبي تشوفي ميساج حيت ما بقى لي بزاف باش نولي نفكر في الانتحار. انا حياتي معوزه بزاف.
اكثر ما تصوري فين ما حطيت رجلي نحس سبحان الله ك ك ك ك, ك... قراني طفروه وانا باقيه في نفس البلاصه. نو هايله نو مي دوسمون. ماشي اسلوب هذا كتهضري به مع راسك بعدا فراسك. ما تستحقيش تهضري مع راسك بهذه الطريقه بعدا غيان كو انك تتفيقي كل نهار وعندك عينيك وكتعرفي ربي فين كاين. ما كتستحقيش تهضري مع راسك كاع بهذا الاسلوب. بو امبورط شنو هما الاخطاء اللي درتي في حياتك ولا ما درتيهمش، مي ما كتستحقيش تهضري مع راسك بهذه السلبيه كلها، لانه هذه السلبيه كلها ساش كو هي النحس اللي كتعاني منه في حياتك. اتونسيون ماشي النحس، مي هذا هو النحس اللي كتعاني منه. لانه واش قال لنا سيدي ربي؟ قال لنا هو تعطينا على قد نيتنا. بغيت نقول الايه ساعه خفت نقولها غلط. ربي تعطي لكل انسان على قد نيته. فلكل امرئ انما الاعمال بالنيات فلكل امرئ ما نوى. جيسبر نكون قلتها صحيحه ولا المفاد ديالها بالاحرى. واش نتيا نيتك فيها انت منحوسه وفيها انت ما غطفريش وفيها انت قراناتك طفروا وفيها نيتك فيها الانتحار. مي موا صاحبتي انت ملي كتخرجي تبغي ديري شي حاجه كيفاش بعدا تديريها؟ راه كديريها مخنزره، راه انت دايراها وعارفه راسك ما مطفراش فيها. انت كتقولي القراره راسك انك ما غطفريش، يعني ما كتعطيش فيها 100%. كيفاش بغيتي تطفري فيها؟ الا بغيتي تطفري فيها خصك توقعي انها غتنجح. وقلت هذيك النهار الفشل ضروري في الحياه. راه الفشل هو اللي كيعطي قيمه للنجاح. لا الا جيت انا وبقيت تنجح راه غننتحر في الاخر. اوكين امبيسيون في الحياه. ما بقاش عندي حتى شي سبب علاش نعيش، كلشي ميسر. باغ كونطخ ملي كتفشلي وعاد باش كتنجحي وتتفرحي سي لو تو سون لا جوا دو فيفر. وعلى نياتكم ترزقون. وليت واحد الانسانه فاشله بزاف، كندير حتى مجهود عام دابا وانا غير جالسه في الدار. فاش كنفكر نقلب على خدمه كنحس بقلبي كيتقبط عليا. ما بقيت باغا ندير والو في حياتي، اي حاجه كنديرها كنعيا. واخا غير كنطلع مع الدروج وليت غير ناعسه وكنحسب ايام وما عندي قدره لحتى حاجه باش نديرها بكثره الصدمه والعكوسات اللي كانت كتواجهني حتى من الولد اللي كنحماق عليه. وحنا 5 سنين مع بعضياتنا عمري شفت منه خايب بمره. وطلع راجل جاي بغى يخطبني، والديا ما بغاوهش حيت يلاه بادي في حياته ما عجبهمش مستواه وحتى عائلته ما عجبتهمش. حتى حياته هو بالنسبه لي هذاك الدو صغيور في حياتي كنحس بها غادي يطفى حيت والديا رافضين رافض قاطع. انا في عمري 22 عام وهو 25 عام وانا مخربقه. ولكن سمحي لي بغيت نهضر معاك وسمعيني قبل ما ندير شي فضيحه. ما غديري حتى شي فضيحه. انت شنو اول حاجه غديري؟ غتنوضي تغسلي لي داك الوجه شي شويه بالماء حيت بنتي ليا ناعسه وتتحلمي. فيقي شويه فيقي. انا ماشي كنهضر معاك قاصح ولا جو تو دون با دوا ولا تنقول لك انت ما من حقكش تقلقي ولا ما من حقكش تبغي شي حاجه ولا ما صدقاتش يبقى فيك الحال. لا عندك الحق، غير هو ماشي حتى لهاد الدرجه هذه حيت دراما كوين 22 عام وكتقولي فقدت الامال وفاشله وكراناتي طفروه. اكسكوز موا هادو كراناتك اللي طفروه ريبريزونط لي زيكسيبسيون. لانه انا جيستيم غير ان باك بلس 5 كتكوني خديتيه الى واحد 23 عام. نقولوا لقيتي خدمه في 24 عام راه ما غيكونوا طفروه حتى ل 25 26 عام. الا لا حاسبه راسك انت مع دوك 25 26 عام هذه هضره اخرى. دونك ما بانش ليا علاش انت غتفقدي هذا الامل وهادشي كامل. انا بان ليا عندك مشكل واحد اخر، هو انك يدخل لك واحد الفيروس سميتو الزواج لدماغك. وفاش كيدخل لينا هذا الفيروس اللي سميتو الزواج لدماغنا كيخرج علينا بنيتي سيرتو حنا كنا صغار. شوفي بعدا اول حاجه ما كاينش اللي كيبغي لك شي حاجه في الحياه كلها مزيانه خير من والديك. وفي لا سيتوياسيون اللي انت فيها تو ني با اون سيتوياسيون ديال وحده اللي تقول لا راني بغيتو واخا ما عندوش غنغامر معاه. لانه ما حتى الخدمه قلتي كتبغي تخرجي تقلبي عليها كيتقبض على قلبك. يعني انت هذا السيد هذا الا طاح ولا ما كانش عنده كيفاش ديري تعاونيه. وهاد الولاد هادو اللي بغيتي تولدي كي بغيتي تكبريهم وقيس على ذلك. دونك الوالدين ديالك انا جو كومبرون لا رياكسيون ديالهم بلوز او موان. دونك اول حاجه خصنا نتفاهموا عليها انا وياك هو تحيدي هذا الموضوع ديال الزواج من دماغك. لانه ما يمكنش اون بيرسون اللي عندها هذه السلبيه كلها في حياتها تتزوج. لانه هذيك العلاقه ديالها الزوجيه ما يمكنش تكون ناجحه، غتكون فاشله. علاش غتكون فاشله؟ حيت هي كتقول باللي هي نحس وباللي هي حتى حاجه ما كتصدق ليها وباللي هي
هي اللي مخلصه علينا النحس ديال الدنيا كامله، الوغ كو سي با دو تو فري. هادشي كله ماشي حقيقي. اول حاجه بغيتي ديريها هو بغيتي تنوضي غدا ولا اليوم، اختاري لك واحد النهار اللي تكوني مستعده ديري هاد الهضره كلها اللي غنقول لكم، ماشي غديريها وتوقفيها، غديريها شاك جوغ. نوضي الغزاله ديالي، ضربيها لك بشي تيديويشه زوينه، وشدي بعدا قبل ما تدوشي بيتك ولا داك القنت اللي كتنعسي فيه ديري فيه شي شويه ديال التغييرات، بدلي الناموسيه حطيها من جهه اخرى، وهزي ديك البلاصه فين حاطه شي حاجه ولا هز شي حاجه. ماشي الي اون ديبرسيون، الي اون قلت ما يدار. لا ديبرسيون سي با دو تو سا. كون عرفتوا شنو هي لا ديبرسيون ما تبقاوش تلصقوا لبعضياتكم لي زيتيكيت فابور. دونك بدلي داك البيت، دخلي شويه ديال التجديد وشويه ديال الفرحه لحياتك. حلي الشرجم وديري شي سطال فيه تيدو جافيل، بزاف ديال تيدو جافيل، وضربيها بشي تسيقه فاعله تاركه، ومسحي ليا الركاني وستفي الماكياج ديالك بلاصتو، مسحي الميك اب ديالك رديه لبلاصتو، وطوي حويجاتك وستفي كلشي، وضربيها بواحد تدويشه مزيانه. ومني تسالي ديك التدويشه لبسي حويجاتك وجلسي بلاصتك وشمي شي شويه داك النظافه، وحطي واحد الورقه وستيلو وستفي الحياه ديالك. شوفي شنو هما لي بريوريتي ديالك، شوفي شنو هما الحوايج الاولين اللي بغيتي تبداي بهم، وعاودي ترتيب وعاودي الضمصه لحياتك. وشوف الانسان كيفقد الامل النهار اللي صافي تيفقد الحياه، فشتي مشي عند سيدي ربي. علاش؟ لانه ما بقاش عنده كيفاش يدير يبدل في الحياه ديالو، ولا يبدل في داكشي اللي مطلوب منه. دونك اوجوردي عرفي راسك شنو بغيتي، وبداي من لو ديبار. بداي من اول حاجه. الى الوالديك ما بغاوكش تجوجي بعدا على المستوى والروينه، جيستيم كو غيقدروا يعاونوك انك تبداي حياتك. جو سي با كومون سان بيتي بروجي. سيري رجعي قرايتك، سيري خدمي لك. راه قلت لكم ديك النهار فيكم تخرج العينين، قال لك مخبزه ما فيهاش 2500 درهم. الا لا يعطوك 1500 درهم، لا ما يعطوك 1500 درهم وتضلي كتلاقاي بعباد الله وتفي دي كونيسونس وتخرجي من القوقعه ديالك وتلقاي باش تمشي للحمام وتخلصي على راسك الحمام من جيبك، ولا تبقاي جالسه في داركم وتحسي براسك عاله على راسك وعلى المجتمع. راه ماشي عيب الخدمه وماشي عيب شحال كنتخلص. راه كاين اللي بدا كيتخلص غير ب 500 700 درهم وسالها دي مليون اي دي مليون في الشهر. راه الانسان خصو يبدا، الانسان خصو يبدا وخصو يخدم وخصو يخرج يتلاقى مع الناس باش داكشي اللي عنده سلبي ولا يربي تقدر تخرج تلاقى مع شي حد يكون هو السبب اللي غيتبدل لك به حياتك. دير انت وياه ان بروجي، جو سي با تجوجي به كاع نتيا، ما نبقاوش تنخربقوا. وهذا 25 عام 22 عام هو حياتي. راه قلت لكم ديك النهار راه ما كاينش راجل حياتي وما كايناش مرا حياتك. حياتك وحياتها بالكم فرعينا راسنا. هي انت نهار كتموت غندوها هي معاك حتى هي ندفنوها. ما كايناش هاد القضيه. انت تشا اون في الي لا اون في، كل واحد فيكم عنده الحياه ديالو. دونك هذيك الحياه ديالك خصك تخدم عليها تكون مزدهره باش تلقى ما تعطي للشريك. واش انا حياتي دايره كي الويلو باغا نمشي نتزوج؟ لا، خدمه اللي درت فيها يدي كنكفسها ونحل مشاكلي مع راسي. بعدا نولي انايا كنخدم مزيان، ونولي انا كندخل على راسي سميتو الفلوس ديالي، ونخرج شي شويه ونتلاقى الناس. ياك ما انا غير مسدودين ليا العينين وما شفتش مزيان، نقدر نشوف ليا شي شوف اخرى كاع يقدروا يبانوا ليا شي حوايج انا ما كنتش كنشوفهم شحال هادي. كيفاش حياتي كله حياته. خدم على حياتك بوحدك باش ملي تلاقى مع لا بيرسون اللي انت باغيها ما يكونوش عندكم بحال هاد العوائق. ما كاين ديك الساعه لا بابا قال لي ما بغيتش، لا ماما قالت لي ما بغيتش، يعني نتزوج به جاسوم انا هاد العلاقه هادي. علاش؟ حيت عرفت انا ديك الحياه ديالي مع هذاك الشخص، ها اللي كيدير هو اللي كندير انا، ها علاش اتفقنا، كيحترم كذا كنحترم ليه كذا، كيقاد كذا كنقاد كذا، كيكون داكشي عندنا باين. اي سي فري كو الحياه فيها لي وي لي با، فيها اليوم غنكونوا مزيانين نقدروا نتخاصموا على شي حاجه، ما كنوصلوش لهذوك المشادات اللي غنوصلوا فيهم الانتحار. هو بصيص الامل، ويلي على بصيص الامل. الله يهديك الحبيبه ديالي. بصيص الامل في الحياه اللي عندك حاليا هو راسك وصحتك. ديريها لك في راسك. ما عمرني ما تنوقف حياتي على شي شخص. حياتي كتوقف عليا باش هذوك الاشخاص اللي غيكونوا معايا يكونوا فرحانين ونكون معاهم حتى انا فرحانه. نوضي خرجي، نوضي سوسي الغبره عليك، سوسي الغبره وحيدي الغموله وعطي وقت لراسك. وملي يقول لك راسك انت انسانه فاشله قول لي ايه انا انسانه فاشله وغنعاود نجرب. هاد المره عاوتاني غنفشل، ولكن مره اخرى غننجح في هذاك الشيء اللي بغيت.
كوني انسانه ملحاحه، راه ربي كيعجبو العبد الملحاح، راه كيعطيه سيدي ربي، راه ما تيخليش. دونك كوني انسانه ملحاحه وفوقي كل نهار عندك اهداف بغيتي تغياليزيهم، ماشي وليتي قلتي تطلعي في الدروج كيضرك دارك. ويلي صاحبتي في 22 عام هذا هو العمر ديال الانسان، خصو يتكرفس وخصو يكونوا فيه لي ديسيبسيون، خاص يكونوا فيه لي زيكسبيريونس من 20 عام حتى 30 عام باش الانسان يكون وجد واحد المستقبل، يكون عنده دي سوفونير في دماغه، عنده تجارب في دماغه، الى دو لا ماتوريتي. الشاب فردوس تقرب من الله سبحانه وتعالى، اشياء من البديهيات. الشيء هذا ماشي انا اللي غيخصني نقول لها تصلي ولا ما تصليش، زعما من البديهي انك كتصلي نورمالمون، ماشي شي حاجه واو. الصلاه خصك تكوني كتصليها باغ ديفو، لانها من الفرائض الخمس باش تحسبي مسلمه، فهمتيني؟ ماشي انا اللي غنقولها لها، تنهضر لها على الاشياء اللي كتحس بهم مع راسها. ابخي الصلاه راه باينه خصها تصلي، هذه من الاشياء السهله والواضحه والمعروفه، فهمتيني؟ بالاضافه للصلاه خصها تخدم شي شويه لو مونطال ديالها. باش تخدم لو مونطال ديالها خصها تثق في سيدي ربي، وخصها تكون نيتها زوينه وتبغي سيدي ربي يعطيها داكشي زويون. فهمتي اش بغيت نقولك ولا لا؟ باش ربي ما يخسر لهاش ويعطيها اي حاجه هي بغاتها. هادشي اللي نقدر نقول لك. اما نقول لها صلي صومي، انا جو سوي بيرسون باش نقول لها شنو خصها دير. فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا لا؟ انا ما نبي ما رسول ما والو، كنعطي الافكار وداكشي ديال لي كرويونس ما غاديش ندخل فيها انايا بزاف، لانه كنحترم كل واحد اشنو كيدير. حتى انا فقساتني وحق الله، لانه 22 عام صاحبتي تقولي لنا هكا حشومه. 22 عام لي انكور جون، الا با لو دروا تكون كتهضر بهاد السلبيه كاملين. غنحيد هاد اللايف وندير لايف اخر باش نكمل فيه البنات لي زي سو اس. هذا غيجي ليا طويل وما غيبغيش يتونغيسترا، دونك خليكم معايا ما تزابيوش.